Bon، السلام عليكم خاوتنا، واش راكم؟ لاباس؟ بخير. اليوم نتعرفو على installation تاع clima تاع Renault Mégane N9، je dis Renault Mégane N9 ماشي N9 dCi. عندها Mégane française من 96 ل 2003. عندنا radiateur clima، هادي جديدة، ما تضيع ما والو. عندنا la bouteille تاع الغاز، شوف كيف تجي دايرة la bouteille تاع الغاز، من تعمر من فوق. عندنا les tuyaux، هذا فيه الحساس، les flexibles toujours جدد قاع في ربعة، ماهم متقوبين ما والو. هو هذا اللي يجي من ال compresseur. عندنا هذا يجي الداخل، عندنا هذا يجي من côté تاع الموتور ويجي داخل. Bon، هذه l'installation complète راهي للبيع، شي واحد يخصه رادياتور شابة، الرادياتور ما مثقوبة ما والو. كاش واحد يخصه ولا مرحبا به، نبيعوها له، نديرو له السومة، نتهلاو فيه، مش مشكل.